بصفتنا من أشد محبي المأكولات البحرية الطازجة عالية الجودة، ومن منطلق علمنا بحجم التحديات وصعوبة العثور على مصدر لشراء المأكولات البحرية، والتي بلا شك تضيف لمسة التنوع والمذاق المتميز إلى قائمة طعامك. لهذا السبب تأسست شركة طريق الأطعمة، حيث نعمل عن كثب مع عملائنا لفهم احتياجاتهم وتقديم أفضل المنتجات لهم من حول العالم، لنمكنهم من خلال فودزواي للحصول على تشكيلة واسعة ومتميزة من الأسماك والمأكولات البحرية من بلد المصدر مباشرة إلى مائدة الطعام. اللوبستر الكندي، السلطعون الهولندي، السلمون النرويجي، الروبيان الآسيوي، المحار الفرنسي، وغيرها الكثير من الأسماك والمأكولات البحرية المتنوعة التي يتم اصطيادها من أفضل المياه في آسيا وأوروبا وأمريكا، وإحضارها لكم لتصبح جزءاً من قائمة الأطعمة الشهية الخاصة بكم. ولن ننسى إضافة أهم وأجود أنواع الكافيار التي تذوب في الفم لتكتمل بها القائمة. التزامنا دائما بتقديم خدمة استثنائية رائدة في مجال توريد المأكولات البحرية الفريدة من نوعها، والسعي المتجدد للتميز في خدمة عملائنا. وبالتأكيد الجودة والنوعية هما مبدأان أساسيان لنا، فنحن نريد أن يصبح مطعمك الوجهة الأولى لمحبي المأكولات البحرية للحصول على تجربة فريدة من نوعها. مع فودزواي نحن نصنع الفرق.